ضربني بواحد الكوتشيه، ما عرفتش واش فهاد هاي. قلت لهم الاخوان، المشكلة الكبيرة وهي ملي حطونا في الحبس دراس الماد فاس، ويلي ويلي، حتى واحد ما عقلني ب cagoule. الجرا كيغوتو، الجداد كيغوتو، البط كيغوت. الاخوان، المهم ملي هزونا transfert من الحبس الصومان عين عيشه، مع النزله اللي نزلنا الاخوان، كيف ما نزلنا من ال car transfert دخلونا، حيت ال système د عين عيشه في شكال عالام، فهمتي؟ اولا بالعاني الموظفين كيبقاو يبينوا فيك ال service من غير هيدا ولا هيدا، شي حاجة ممنوعة عندك وما عارفش، مشيتي الزبال، يعني ما كاينش المساعده، فهمتي؟ المهم ماشي هو هذا الموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا هذه القتلة الثانية اللي انا كل في حياتي مقاوده، واش فهمت؟ دخلت من ال chambre، ال chambre الاخري، بشر الاخري، البشري الاخري، المسجون الاخراني ناعس، ماشي في كابينه ولا ناعس حدا كريه، ناعس بالواقفي من قوة ال chambre. تخيل اخر فين عايش كيضرب عام غير la garde، عام في la garde. انا دخلت زعما شي واحد شجاع مقود، فهمتيني؟ جبرت واحد ولد الحومه ديالي، كيقول ولد الحومه ديالي كيوقرني، بغيت نبين فيه ال service بالعاني زعما باش نفتح الطريق مع ديك المساجين. ان الله استغفر وكدا والسبان وديك البلباله والهرج مع ديك ولد الحويمه باش نعمل بها الطريق. في الاخر الخاوه طلعوا الحباسه ما كيحملوش الحقاره، وهو ينوض لك واحد اخاي من هو ماشي من تاونات، ماشي بشر وماشي الحيوان وماشي بنادم وماشي السارية وماشي poteau وماشي، وطفاني طفا غير هيدا اتطفيت. باقي دابا عندي الخاويه في الراس هنا والخاويه هنا، غير بديك الضربة اللي ضرب هيدا خاي يدو افحال اللي نزل عليك بالمصه، حسيت براسي كده الراس ديالي، وتشرب 10 فودكات وتشرب 15 ايميساريو وتشرب 180، والو ما يزول لك ديك الحرق لمدة دعم. وهي هادشي ما خاوة ديالي في حباب الله، شي كيتوط من هنا، شي كيشير من هنا، شي كيضرب بينتو من هنا. واحد ضربني بواحد الكوتشيه، ما عرفتش واش فهاد هاي. المهم الحجبه بغا يقطعها لي، المهم تفصيله وصافي، الحجبه تقطعت، شوف. المهم قطعوني في الحجبه واحد التقطيعه هنايا، واحد الضربة في القلب، تهزيت direct المستعجلات اخوتي، المصحة. هزوني المصحة مسخسخ، عيني زرقاء، الضربة عندي هنا، ضربة هنا، ضربة هنا. المهم مكلي تدق بالمعقول، حتى شاط عليا شي حاجة نديه معايا كيتسمى transfert راس الماء. صدق عيديونا عاوتاني. المهم هادي القتلة د عين عايشة، قتلة د عين عايشة، المهم تأدبت فيها، يعني عملت عقلي بالمعقول، ما بقيتش كنادي بشري، كنوقر بنادم. دخلت سوق راسي تا يطلعونا الراس الماء، طلعونا الراس الماء واجي تفرج عاون هاديك فواس، هاديك الحومة ديك زايدين يوسف 45، شي واش مترمتو، شي واش الفراشة في السنسور، شي اكذبش عليك. انا شفت اخر واشم الفراشة، اخر واشم الوردة، اخر واشم corazón. قلت هادو هيبا يطاتي كريمينيس الكيمونيين يحاشاك مثليين. انا زعم على واحد مول الوردة، زعمت على مول الوردة، جبرت ديك الوردة اللي عامل كتعني باللي هو العزريت شي واحد في الحبس، وهو ينوض لي اخوتي ديك اللي راسم للوردة، عاود دايش بنادم ودايش حيوان ودايش. صافي قلت له عرفتي ما باقيش ندابس في الحبس، كامل مفروع معي الرسم. مهم تاق واحد التقتيقة، ضربت شهر مكستح في راس الماء فاس. المهم الاخوان قلت هادي التوبة، ما باقيش نتحارب ولا غادي تجوز لمدة عام. لمدة عام اخوتي في راس الماء، ضربت 5 شهور في عين عيشة، بقيت كنكتب الطلبات، خصني نستقل بحال اللي زعما خدام في الشركة. خصني يهزوني transfert، انا الحبس ما عجبنيش انا كذا. المهم قال لك واخا. زاد انا قلت زعما الله يقربونا للعرايش ولا طنجة جوج، وما زادوا داونا لراس الماء. ضربنا معاهم عام في راس الماء الاخوان. ديك عويم كاز غبابر، من غير ديك القتلة الدق اللي كليت كلشي كاز لا عام راسي مع الدراري ديالنا، تفهمت. احسن ساعة قال لك جالك transfert لين عكاشة. عكاشة شحال من انا في عكاش. دابا هادشي هذا كامل الاخوان اللي كنعاود لكم، والله العظيم الا غير حلمتو ماشي بصح، حيت انا اصلا في حياتي ضارب عام واحد د الحبس. وتخيل ضارب عام د الحبس في الصومان وفي عين عيشه وفي راس الماء وفي عكاشة، وهادو هما الكذابات حباسة التائبين. انا بالعاني عملت هاد الفيديو باش نوضح لكم بلي الحباسة التائبين وجههم صحيح، كيبقاو يعاودوا لكم شي حاجة ما كايناش. انا ماشي حباس تائب، حيت انا عاد راجع للحبس، عاد قورت مونتي في هاد الايامات. ها اللي مشى ديك راه التشهير، ها اللي مشى قال لك ما نعرف شكون هو، والصوت غلط والحاشيه والروينه، فيديو واحد مشى déclarer الاولى. المهم الاخوان سمحوا لنا، هذا والله الا سلوقيه، هاد الفيديو سلوقيه مقوده بالرجوله. احلام حلمت هيدا مورا العصر، قلت راه نشوفها واش عاد تطبق. صدق مشيتوا معنا في الخط. تحياتي لكم والعز الرجال، الله يحفظكم والله يسهل عليكم. وهذا الفيديو انا كنقول لكم هذا يضحك فيه. تحية للدراري ديالنا كاملين، الله يطلق صراحة الدراري في هاد العواشر، الله يسهل عليكم وعلينا وعلى الجميع ان شاء الله باذن الله. وما ديوهاش منا قلة الصواب الاخوان، الله يرحمكم الوالدين، والله الا كيعجبنا نضحكوا. وحتى ديك تخسر الهضرة والله اخوتي الا كتخرج بدوني وما عارفش كيفاش كتخرج لي الهضرة مخسره. ها قبلوا عليا، الله يرحم لكم الوالدين.